هنا بوسطن. اهلا بكم مشاهدينا الكرام من الجزائر الى الولايات المتحدة الامريكية، وبالضبط من وهران الى بوسطن. ستشاهدون معنا قصصا غريبة وعجيبه لمهاجرين جزائريين قطعوا مسافة اكثر من 7000 كيلومتر بحثا عن الحلم المفقود. البعض منهم جاء طالبا، والبعض الاخر جاء مقيما، واكثرهم من جاء عاملا. فمنهم من قضى بضع سنين، ومنهم من قضى عشرات السنين، ومنهم من بلغ من الكبر عتية وترك وراءه ذكريات لا تحصى ولا تعد. ولكن إذا كان الجسد موجود هنا في بوسطن أو أمريكا، فإن القلوب والأرواح كلها متعلقة بالبلد الأم الجزائر، لأنه مهما حققت من النجاحات فكل ذلك لن يعوضك ابتسامة أب أو حضن أم. الغربة حكايات وقصص غريبة. تابعوا معنا مشاهدينا الكرام. اهلا، كيف راكم؟ Ça va؟ كيف راك داير؟ لاباس عليك؟ Ça va؟ صحتك En forme؟ بخير غاية؟ الحمد لله، كي راكم؟ لاباس؟ Ça va؟ العائلة بخير؟ الحمد لله، مرحبا بك. كبير، اه بزاف، مرحبا بك في بوسطن. Ça va الحمد لله. هاد البرد ما جاناش، ça fait exactement je peux dire 10 ans. 10 سنين. و10 سنين ما جاش هادي une tempête، parce que ça fait y a 3 jours ولا جاتنا une forte tempête، وهادي 10 ans ما جاتش كيما هكا. شحال راه دروك la température؟ راهي واصله moins 15. الله اكبر. Moins 15 راهي مليحة. يا والله وصلت حتى ل moins 20، moins 25. ايه، وكيف راكم دايرين عام البرد؟ اخويا اش نقول؟ ما ولفتوش ما ولفتوش. شوف، تعيا توالف، mais برد برد. برد. واه، تعيا توالف mais البرد. Surtout كيما حنا les origines تاعنا les méditerranéens، حنا موالفين بال 30، 35، 32. حنا من نسمعوا عندكم هكا راهي 32 وكاع، هنا غير تطلع، d'ailleurs la preuve، هنا غير تطلع كي نقولوا 5، كي نقولوا 5 في البلاد c'est البرد. هنا 5 الدنيا راهي manches courtes وراهي بالشورت. كي راك نصروا؟ والله الحمد لله، انتم كي راكم؟ مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا، ça fait plaisir، ça fait plaisir. الله يحفظك، يعطيك الصحة سي مسرور، رحب بنا. كي راك سي مسرور؟ Ça va. لاباس؟ وانتم كي بخير؟ راكم؟ حنا شوف، تلاقينا مع الجالية تاعنا هنايا في الغربه، كيقول لهم بغينا نديروا émission، ما كاينش اللي ما يقولكش مسرور مسرور راك باغي تخرج émission شابه. حنا déjà درنا معاك émission، ولكن عاونا خاطر نجيو عندك لبوسطن. مرحبا بكم. نكتشفوا المنطقة اولا، نهضروا مع المغتربين تاعنا ونحكوا على ايجابيات وسلبيات الغربة. كاين بزاف نديروا بغا يشوف لنا درك في الجزائر، خاصة الشباب les jeunes، يقول لك اخويا دير اللي ندير نعطيها. بصح حنا جينا اليوم باش نبين لهم بلي كاين ايجابيات، كاين سلبيات الغربة. كاين، شوف، كاين بزاف سلبيات وكاين ايجابيات، mais je pense que parce que علاه كاين الناس اللي راهي تجي هنا، bon je parle des jeunes، je parle des jeunes، كان يجي هنا c'est un jeune، c'est normal يروح يوري لك في l'auto، يجيب لك l'auto هكا، شوف. هو عنده حلم، c'est un rêve. C'est un rêve، alors يديرها في هادو les réseaux sociaux هادو ويوري. دروك ال jeune هذاك اللي راه في البلاد ما عنده ما يدير، يشوف هكا يقول علاه ما نعطيهاش، je fais la même chose. يعطيك الصحة. Mais non، هي non، parce que on donne pas le vrai visage، parce que مانيش نقول qu'il y a pas les avantages، ما كاش les avantages، كاين واحد يخدم ويكون sérieux وكاع، وكاين les inconvénients، كيما par exemple الناس كاين اللي تخدم على 4 تاع الصباح. وشفناها بعينينا. وشفتها. شفناها بعينينا. تنوض على 4 تاع الصباح تروح للخدمة، ما تجيش حتى من يدخل لداره، des fois في المترو يرقد. C'est vrai. يرقد. شفناهم شفناهم. يرقد في المترو يرقد. Alors هادو ثاني هادو من ديما لازم نهضروا عليهم. Voilà، هادو يليق كي يقول لك الانسان يعرف كل شيء. يكون واقعي. واقعي. Réaliste. Voilà، ولا وهذا كل شيء المكتوب، parce que ربي كان اللي كيقول لك حنا بالدارجة تاعنا يقول لك شعلت له الشمعة. كان اللي تشعل له شمعة، كان اللي لا. نصرو، نهضروا عليك انت، خليني نعاود نولي en arrière شوية، ربما نعطيك 30 عام ولا 20 عام en arrière، وقتاش جيت انت لبوسطن؟ Exactement، راني هنا ça fait 33 ans. 33 سنة. 33 سنة. جيل كامل، génération. واه، une génération. صح. واه، une génération. بالضبط واش من عام؟ جيت en 92. 92. واه، جيت en 92. كاين بزاف اللي يقول لك نصرو 92 كانت الامور شوية، تعرف عشنا احداث في الجزائر، خلينا من الاحداث. كاين بزاف اللي يقول لك انا الغربة جيتها مكتوب. مكتوب. الغربة جيتها زهر، الغربة جيتها باش نحوس فيها، لقيت روحي قاعد فيها 40 عام، 50 عام. انت. كي جيت هنايا جيت حواس ولا جيت في راسك programmé باش تقعد باش تغترب؟ شوف، غادي on va retourner شوية en arrière. غادي نقول النهار اللي جيت للغربه، bon، انا كنت داير une opération، كنت je suis un ancien judoka، درت une opération تاع genou تاع من جا عندي صاحبي قال لي راني غادي les États-Unis، جيت نبقيك على خير. قلت له تروح بلا بيا؟ زعما قال ضحكه ضحكه. قلت له تروح بلا بيا؟ قال لي كيف؟ قلت له نروح معاك. قال لي واش؟ قلت له نروح حواس، قلت له نروح حواس. قال لي ايا. قلت له ما تبقاش، قال راني ندير الفيزا وكاع. والله العظيم ما تسني حل، رحت راني عاقل، le lendemain رحت بقيت حسني هو الاول على خير. مرحوم حسني. مرحوم، والله العظيم. وتلاقيت به رافد ولده وانا رافد ولدي عبد الله، عبد الله. رحت عنده قلت له حسني، جيت نبقيك على خير، راني غادي. قال لي راك اك من نيتك؟ قال لي تقعد ولا؟ قلت له ليته وتبات. بقيت على خير، على خير. هذيك هي التالية حتى اللي تلاقينا هنا. باش نذكروا المشاهدين الكرام باللي نصرو كان صديق تاع المرحوم حسني، شيخ حسني. وكان كان عندك تعاون معاه، بما عندك كان عندك édition، كان عندك ايمان فون، oui. ايمان فون، شركة تاع انتاج الاغاني، ودار معك حسني. بين الاغاني اللي دارها معك شيماء؟ بيضا mon amour. دارها معك. دارها معايا، داروا السحور. داروا سحور داروا. وداروا السحور داروا، دارها معايا. هذيك هو خيرها، والله لا هو. قال لي قلت له اش غادي نعمرو؟ قال لي ما تبغي داروا السحور، قال لي. هي درتوها. درناها. يعطيك الصحة. درناها. نعاودوا نقولوا en arrière نصرو، السيمانة الاولى ولا النهار الاول اللي جيت هنا في الغربة؟ شو انا c'était prévu نجو، رحنا نيويورك انا وهذا الصديق الله يرحمه حاجيري خالد، اليوم بغى الرحمه. C'était un frère، ماشي ما je pas le considérer comme un ami، كان خويا، والله لا كان خويا، كان مول الدار، كان خويا، un frère. جينا في رحبه، c'était prévu نروحوا، رحنا نيويورك. نيويورك خلعتني وما نكذبش عليك. Pourtant avant كنت رحت la Suède parce que الشيباني تاعي كان الله يرحمه. كان في la diplomatie، كان diplomate وكان في la Suède وكان c'est-à-dire موالف بصح مي رحت نيويورك c'était quelque chose d'autre. حاجة اخرى. خلعتني. عالم واحد آخر. وعالم واحد اخر، هذاك Times Square من و comme par hasard رحت انا وخالد هذا، رحنا نيو جيرسي، وراونا واحد السيد باغي يروح في هذا، قطعوا لنا بغاو يجريسونا بالسناسل وكاع. زيد قلت له خالد، قلت له والو، هاد البلاد ما نقعدلهاش. قال لي وين؟ قلت له نروحوا لبوسطن ونروحوا. قلت له نهار اللي جيت قلت له داروا بلا. قالت لك هذه ذكرى. ذكرى، souvenir. Mauvais souvenir. من تماك رفدنا البيس وجينا هنا لبوسطن. بوسطن. وجينا لبوسطن. البوسطن j'avais un cousin الله يرحمه، حوسنا. Bon، الاولى جينا بعدك لهاد البلاصه. هذه البلاصة. لهاد البلاصة كانت بكري une pizzeria سموها باباجينوس لهيته. واحد شي صاحبنا تاع شكون بس c'est sûr كنت عارفه، يعيطوا له جمال، خوه كان يعيطوا له جمال بوزيد، la famille تاع بالعتوي. يعطيك الصحه. كان هذا جمال هو اللي قالنا من تروحوا روحوا عند هذا عبدو، قول له de la part هو باش ah ben effectivement comme كيما قال رحنا عند هذا عبدو، انا وخالد هذا الله يرحمه. رحنا عنده، الحق دانا للدار عنده، وقلت له على le cousin تاعي. Mais تماك j'ai compris من تروح اللي قد تكون Préparé. On your own، كي يقول لك انا ولا تاكل على روحك. تاكل على روحك، parce que تشوف هذوك الناس من يحسن عاونهم، يحسن عاونهم. يحسن عاون. يعطيك الصحه. رحت حوس على واحد ثاني، هذه غير باش نقول لك شو الغربة كي دايره. رحنا حوسنا على واحد، قالوا لنا فلان يسكن معاه. رحنا شفنا هذا فلان، قلنا له فلان يسكن معاه. قال لي ça fait 3 mois ما شفتهش، قال لي ça fait 3 mois. يسكن معاه و3 شهور ما شافه. يسكنوا في دار. قال لي 3 mois ما شفتهش، قال لي والله ما شفتها هذه trois. شنا قلت له من خرج، قلت صاحبي، قلت له العرب كيوانين، 3 شهور هو ساكن معاه ما شافهاش هذه. هاي يقول باللي ما من بعد j'ai compris انا الزوجة تاعي ما شفتهاش 15 jours، هي تدخل تبدا الصباح. وانت تخدم في الليل. واه، ce qui fait من تدخل يكونوا ولادي حتى توحشتهم تماك j'ai compris. باش تفهم الغربه. الناس تماك j'ai compris qu'est-ce que c'est الغربه، و j'ai compris بلي هذاك السيد. نعاودوا نحكوا شوية les histoires اللي يبغوهم les Algériens ونعرفوهم. انت النهار الاول كي جيت كان عندك اتصالات مع بعض الاصدقاء، ما نقولوش الاسامي. كاين اللي مات الله يرحمه، كاين اللي راه عايش الله يذكره بخير، ولكن انت كي جيت تتكل على الناس. كاين ناس وعدوك، كاين ناس قال لك روح مرحبا بك، كاين ناس قال لك غادي كي جيت تلقانا حنا في كتافك. نيشان. احكي لي على النهار الاول كي جيت، بعض الاصدقاء اللي وعدوك وقالوا لك رانا هنا في البلاد ما خاصك والو عندنا، كي جيت اتصلت بهم؟ شوف. جرات الامور؟ النهار اللي جيت اتصلت بهاد الاشخاص، كنت انا والشيخ صديق هذا المرحوم الله يرحمه، بلعوا لنا البيبان. وهذا الانسان هو يعرف الصديق تاع هذا، رحنا طبطبنا عليه، قلنا اتصلتوا به ولا رحتوا عنده؟ رحنا عنده للدار، صونينا عنده، il nous a ما استقبلكمش؟ والو، قلنا سمحوا لي. تكلم معاكم؟ واه، هضر معنا في هذاك الميكرو الاخر، قال له هذا ال interphone. L'interphone، قال له انا فلان وكاع، ما قلنا زعما اي الله يعاونكم، ما نجمش انا راني. جا خالد هذا الله يرحمه، انا قلت له شوف، دروك لازمنا نتكلوا على رواحنا. انا عاوني واحد ما يكذبش، انا عاوني المغربي هو اللي دبر لي خدمه. واه، مغربي. السيمانة الاولى هذه؟ الشهر الاول؟ الشهر الاول، واه، هو اللي دبر لي خدمه، سمو حموده بعدك، هو اللي دبر لي خدمه. كيقول لك don't get me wrong، كاين ثاني انسان ما شاء، كاين جزائريين هنا ما شاء الله. Bon، دبرنا خدمه، هذا دبر لي خدمة وقعدنا نخدموا ودرنا انا وهذا هذا خالد الله يرحمه، تكلنا على روحنا. بسم الله، تما بدات المغامره. تماك بدات الاولى، انا بت في القهوه. C'était des واه، انا في نهار اللي جيت بت في القهوه، والله العظيم بت في القهوه. علاش؟ Parce que على الناس ما لقيتهم. ما لقيتهمش، وانا من جات وراو لي الناس، وراو لي واحد الدار، انا ما على باليش comment ça se passe، ما قالوليش هما، غير قالوا دمروني. رحت خلصت اللي كان خلص، زعما ça y est، خلص هذوك الدراهم اللي جبتهم، خلص بيهم، من بعد كملوا. الا كنت خلص هنا الشهر يدير هكا. من عاود وليت لقيت صوالحي تحت، والله. على كنت ما خلصش. و ça y est، الا كنت نخلصوا اليامات نكملوا، من جيت ما كاش صوالحنا. عيطت لخالد هذا الله يرحمه، قلت له خالد خالد، صوالحنا راهم برا. قلت له جيت نحل، ما بغاش يرد. ينزلوا تكلم على دراع كي. بسم الله. واه، بسم الله. ايا تماك بدينا الخدمه، ولينا الخدمه، وتماك on a compris. رحنا كرينا وسكننا مع بعض، ولقيت وحدين سكننا معاهم، كان هذا منهم معروف بوعزه، سموه la famille بوعزه، تعرف بوعزه تاعنا تاع مديوني تاع جبوري. وسكننا في رحبه، واحد الله راه في هود البلاد عز الدين يقولوا له، وسكن معنا امين، un jeune امين ثاني. كنتوا كاع مع بعض؟ واه، ربعه، احنا ربعه. واه، هذا امين، كنت انايا خالد حجري، امين، وهذا جبوري، سكننا في رحبه، ça marchait. Ça marchait. ولا ça marchait. Pour un début كما نقولوا حنا. Pour un début. صعبة وهذا ربي يفرجها. جاو من بعد on a décidé انا وعز الدين، on a décidé انا وعز الدين وهذا la famille العطاب معروفين ثاني، باش نسكنوا وحدنا، انا عز الدين وامين خوه. جينا هنا ل East Boston، كان الكرا شوية رخيص، سكننا وحدنا، قلنا حتى وكي شغل انا بصح ما كانش زكا ولا غير on a décidé pour هكا باش تبقى المحبه. باش تبقى المحبه. واحد اللي يتكل روحه. هذه هي. يعطيك الصحه، نصروا على بالي عندك بزاف حكايات تحكيهم لنا، ولكن انا بغيت نبدل شوية المكان باش على الاقل اللي يتفرجوا فينا يكتشفوا من الجهة السياحية ويكتشفوا بوسطن و l'histoire تاعك طويلة وعريضه. Bon، هنايا وين رانا هذا عيطوا له Boston Common. هذا هذه الحديقة اسمها Boston Common. هذاك اللي هي هذاك اللي راه مورانا في الصيف. Bon، هذاك الماء دروك راه جامد، شو الناس راهي تمشى فيه، mais هذاك c'est un pond كيقول لك. الناس تجي، كان des petits كسموه des petits الاخر de plaisance تماك في الصيف يتمشوا به يتوصل. وهنا راك في la ville de Boston. راك في كي نقولوا le centre-ville تاع بوسطن، راك بالك راك تشوف الكاميرا. كان جميل، لا؟ بزاف. هذا في الفصل الربيع حاجة اخرى. وهذه بوسطن هي اللي تعرفت، c'est la première ville اللي تعرفت aux États-Unis. وكاين اللي يقول لك بلي احسن مدينة هي بوسطن. يبغوها بزاف. يبغوها بزاف. واه، يبغوها نحكوا بزاف. راح نحكوا علاش يبغوها بزاف. راني باغي نبدل المكان، نروح بلاصة اخرى ونحكوا على امور اخرى. نصرو. بسم الله. يلا، نتكلوا على الله. تفضل.